يا أيها الإنسان اسمع، طبول الحرب ها هي تقرع، وحين الطبول تزمجر الحلم في ذواتنا يدمع. طبول حرب هي الكبرى، كأننا من أخواتها ما استخلصنا عبرة، كأننا بتاريخنا المشؤوم ما كنا أدرى. فحين طبول الحرب تدق، يسلب منك يا ابن آدم كل حق، يسلب منك الأمن والسلامة، يسلب منك معنى الكرامة. فطبول الطغاة لا ترق، فهم طغاة يستكثرون عليك حق الحياة. لا مشاكل إن شردوك، إن هجروك، إن ألقوك في الشتات. فهيا يا طغاة، حربكم الملعونة أعلنوها، أكملوا تدمير مدائننا ثم حنونوها. حرب لأجل إرساء السلام، فالشمس لا تسطع عندكم إلا من رحم الركام. فيا طبول الحرب دقي، واسلبيني كل حقي. كيف يعقل أبرياء الأرض تقتل باسم السلام، باسم المقدس؟ كيف يعقل أناس تباع، أناس تباد لأجل عيون تجار البشر وتجار المسدس؟ كيف يعقل يا عصبة الأمم، يا ملاذ كل شعب قد ظلم، يا من أعلنت حق الشعوب في تقرير مصيرها؟ ها هم طغاة الأرض يتدخلون في عمق ضميرها. أين حقوق تلك الناس البسيطة؟ أناس لا نراهم على الخريطة. نساؤهم تسبى، رجالهم تعدم، بيوتهم تهدم، أطفالهم تردم، ثرواتهم تنهب، تسرق حضارتهم ومن التاريخ تشطب. كيف يعقل؟ كيف يقبل؟ كيف طغاة الأرض عن هذا لا تسأل؟ فيا طبول الحرب دقي، ودقي ودقي ودقي، وحاولي سلبي ما تبقى من حقي. ويا طغاة الأرض هلموا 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 وللشر ضموا. ولكن مهما فعلتم، مهما قتلتم، مهما سلبتم، مهما نهبتم، مهما حاصرتم شعوبا، مهما أحرقتم دروبا، مهما حاصرتم حدود، لن تسلبوا أصحاب أرض حق الوجود. شكراً.